السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله البنات غادي نشارك معكم واحد الدواء رائع بزاف بالنسبة للبنات اللي كيعانوا من القولون العصبي، وكما كنقولوا ليه حنا بومزوي. عندي هذا ال sirop رائع بزاف البنات، سميتو كما كتشوفوا دوغماتيل. الثمن ديالو رخيص، ما غاليش بزاف، تقريبا ما فايتش 16 درهم كما كتشوفوا، 16 درهم، وزوين بزاف، زوين بزاف كما كتشوفوا معايا. انا كنستعملو دائما بحكم عندي مشكل ديال بومزوي، كنستعملو دائما، غير هو ما تكثروش فيه، يعني sirop واحد يقدر يهد لكم وترتاحوا من بعد تقريبا شهرين 3 شهور. عاد كنعاود ناخذ ثاني الى ناض عليا ولا شي حاجة كنعاود ناخذ ثاني sirop اخر. زوين بزاف sirop دوغماتيل كما كتشوفوا، هو سكريني وقيدوه. كان في الاول ما كيعطيش لكم ال pharmacie الا جبتوا الورقة ديال الطبيب، دابا لا، كتمشي اي pharmacie كيعطيو لكم. زوين بزاف، كديروا فيه معلقه صغيرة الصباح ومعلقة صغيرة بالليل، كديري قبل الاكل، كتصومي عليه واحد ساعتين، كتصومي عليه واحد ساعتين 3 سوايع، وكتعاودي وكتاكلي الماكلة ديالك عادي، غير هو ما تكثروش فيه بزاف، يعني واحد القرعة راه كافياكم باش تهد لكم داك التهيج ديال القولون العصبي او ما يسمى بومزوي، بدون سكر. وزوين بزاف، ما كيديرش لا نعاس لا حتى حاجة، كيرخي لك الاعصاب ديالك. غير في المدة فاش كتستعملوه حاولوا ما تستعملوش بزاف اتاي، ما تشربوش اتاي بزاف، نقصوا من الحليب شوية. كما كتعرفوا بومزوي او القولون العصبي ما كيتوالمش مع الحليب، الا كتستعملوا حليب بزاف او الحليب والمشتقات ديالو بحال الفرماج ما كيتوالش معاه نهائيا مع بومزوي. فاش كنستعمل هذا الدواء الحمد لله كنلقى عليه الراحة ديالي، وكندخل طواليت عادي حاشاكم، المصران ديالي كيتنقى. كما كتعرفوا فاش كيكون بومزوي وكيكون المصران راه كتشوفي الموت بعينك صافي. mais الحمد لله بهاد ال sirop راه الحمد لله والشكر لله لقيت عليه واحد الراحة رائعة بزاف. وكما قلت لكم ما كيدير لا نعاس، ما كيدير حتى حاجة، ما كينفخ نهائيا، غير ما تدمنوش، ما يكونوش مدمنين عليه. يعني كتستعملوا واحد القرعة كتاخذوها كتستعملوه بانتظام، يعني معلقه صغيرة، معلقه صغيرة الصباح، معلقه صغيرة بالليل، حتى كتكملوا القرعة ديالكم صافي وكتستغناو عليه. ومن بعد كتلقاو الراحة، كتستعملوه 3 المرات 4 راه كتلقاو عليه الراحة ديالكم وصافي. وكتخلوا ثاني تحسوا براسكم بان ناض عليكم بزاف وتهيج عليكم، كتعاودوا ثاني تاخذوا القرعة. كما تشوفوا انا واخده جوج قراعي، وحده كملتها وحده كنخليها دائما احتياط عندي، مع ما كيكونش بزاف les pharmacies، ما كيكونش متوفر، يعني مرة كتلقاو مرة ما كتلقاوش، وكنخلي دائما واحد القرعة عندي احتياط هكايا، لربما ينوض عليا بالليل ولا شي حاجة كنلقى عندي في الدار. وبغيت نشاركو معكم. وبالنسبة للبنات مساكن اللي كيعانوا من هذا المشكل ديال القولون العصبي، نتمنى ان شاء الله تفيدكم وتشاركوا هذا الفيديو مع البنات والعائلة ديالكم اللي كتعرفوا كيعانيوا من هذا المشكل ديال بومزوي او القولون العصبي. كنتمنى الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا ب les likes وبالتعاليق ديالكم، كذلك شاركوا معايا الفيديو مع العائلة والاصدقاء كيتعم الفائدة. نتمنى ان شاء الله يفيدكم هذا الفيديو، ونتمنى ان شاء الله اي واحد يكون مريض بهذا المرض اللي هو صعيب بزاف، هو القولون العصبي او بومزوي، صعيب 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 بزاف. كنتمنى الشفاء للجميع يا ربي. وبهنا كنكون نهيت الفيديو، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وغادي نخليكم ان شاء الله الا كانت شي معلومة اخرى ولا كان شي تساؤل شاركوا معايا في التعاليق وانا غادي نجاوبكم ان شاء الله. السلام عليكم.